لتبري وتسقم. سأبكي سأبكي يوم ترحلين كنسمة صيف تهبين، باذخ عطرك يا امرأة أعادت لبنية التشكيل. سبى جمالك قلبي وها أنا في الوغى أعزل. طبعا هذه قصيدة مهداة لكي سيدتي الكريمة. سأختم بقراءة شعرية للشاعرة المحتفى بها الشاعرة الأنيقة خدوش غزواني الساكت، الكريمة الطيبة الراقية الخلوقة. وأضرب لكم موعدا قادما إن شاء الله في محطة شعرية قادمة. أشكر لكم صبركم ومتابعتكم، أشكر من هذا المنبر سميرة الزيدي على صبرها وتفانيها وكل من حضر وأتت اللقاء بحضوره. لكم ولكن أهدي باقة حب لا ينضب رحيقها. السلام عليكم ثانية. في عزلة الضوء البعيد سلام علي بما صبرت. في عزلة الضوء البعيد سلام علي بما صبرت. سل تجاويف الليل، سل تجاويف الليل عن دموع مسبلات ليس تطفي بين الحنايا مآتم شوق وآهات وجد على جناح أنين ترف من حر خفقي. سل تجاويف الليل، سل تجاويف الليل كيف قدت على جسدي سربال توقي. ترص الأثافي جمر حنين وتسيخ بي في عذاب دفقي. سل تجاويف الليل، سل تجاويف الليل عن جرح لا ينام ضجيجه، لما الحب وحده لم يكن يكفي. سل مضجعي، سل مضجعي قد أجرته فبات مني خاويا على حرف، على حرف ألوك حيرتي في دجى يعلو نحيبه. سل مواكب الظنون، سل مواكب الظنون كيف الغبطة لم يبق منها غير الذكر، كيف الفرح استباحته جريحا رياح القهر، كيف خيوط الذكرى، كيف خيوط الذكرى ألملمها تلوذ بحزنها عجبا من أمري، كيف أطيار السنون المبعترة في مسافة اللوعة ترسم بما في الجناح من حرق متاهة لذبول الزهر في صدري. وتعود الأشياء من الغياب، تعود الأشياء من الغياب تعرش ظلالها في المدى، توقظ الغابرة تسيل وديان الصدى. أنتزع، أنتزع الشظايا من ذاكرتي وسراب الحلم مسافر على ضفاف العمر ينثر باهت الضوء صعودا، ينثر باهت الضوء صعودا إلى سماء عارية من نجم يسري. أبتهل، أبتهل كما الشجر صلاتي واقفة وذكري عسى، عسى أمنيات يوقظها المطر وما تبقى من شعري. تنقشع فجأة من خلل الغمام تخمد ما بين الضلوع من درامي، وأعود، أعود من منفى دمع سجام قبضت فيه على الماء. أصغي إلى الصمت، أسمع تراتيل ذاك المسجى في الغياب وكلمات لم أبح بها مضمومة على الهواء. أتوقع، أتوقع ملامح قصيدة في عزلة الضوء البعيد توقظ النهر في حلقي. أتوب، أتوب فيها عن أغاني الحنين وأقلع عن إدمان شوقي. أتحرر، أتحرر من هبوطي إلى يأسي صعودا، أتحرر من هبوطي إلى يأسي صعودا. يدثرني عري المجهول أقرع الضلال إلى آخر الصفاء. يتخطفني الإشراق كي أرى ما أرى، كي أرى ما أرى. أرى راح الروح نشوة حرفي، أرى الوجود مجازا ظرفي،
أراه يتلاشى في ومضة طرفي، أرى أن ندى زهري لؤلؤ أحوان إلى ضحى، بقاء قصير ومن تم إلى قطفي، أراني أتخفف من نفسي إلى متاهات الصمت، أختار ما أشاء من ألوانه ناضجة بالشمس، وحين أطرز الوقت ببياض الموت أشف أكثر، أشف أكثر، وسلام علي بما سبق. شكرا.